بتعمل ايه يا جدو؟ ده قديم بنلمع بيه. اي حاجة يا اخت ما تسلم وخلاص. الله الله الله، تسلم ايدك يا اسمنتي. انت بنت، انت بتحط ايه في الشاي؟ شاي وسكر يا جدو. على عظمه قوي قوي. لخص. نعم لخص يا جدو، لخص يا جدو. وانا اللي بقول انت المتربيه الوحيده في البيت ده، تصدميني بلخص يا جدو من غير تحوير. خش في الموضوع. ماشي هخش. ياسمين، انت ايه رايك في جواز امك؟ اشمعنى؟ لا انت هترد عليا كلمه بكلمه؟ عادي، مش متضايقه. مش متضايقه ولا مبسوطه؟ ولا مش مبسوطه ومتضايقه؟ هتفرق؟ طبعا هتفرق. شوفي يا ياسمين، رايك انت بالنسبه لي اهم بكتير من راي ياسين. عارفه ليه؟ انت البنت، هو راجل، هو صحيح لسه جحش، بس يعني في يوم من الايام هيبقى راجل. لكن انت اللي ممكن يكون عندك مشكله فعلا في جواز امك، ممكن وجود راجل في حياتها وحياتكم يضايقك. شوف يا ياسمين، أمانة يا بنتي، أنا معرفش أمك ناوية على إيه بالظبط، ومعرفش كمان هما اتفقوا على إيه. يعني هو هيجي يعيش معاكم ولا أنتم اللي هتروحوا تعيشوا معاه؟ لكن اللي عارفه بقى ومتأكد منه جدا، إن أمك بتخاف عليكم أكتر ما بتخاف على نفسها، ولا يمكن أبدا تعمل حاجة تضايقكم يا بنتي. بنت ياسمين، انا جات لي فكره حلوه قوي باذن الله هتعجبك. ايه رايك لو سبت امك تتجوز وتاخد ياسين معاها، وانتي تيجي تعيشي بقى مع جده حبيبك ده؟ انا هدلعك دلع وافسحك فسح فوق ما يتصور خيالك. والله ها، تيجي تيجي. تعال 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 فض جده يا حبيبتي. لا يا روحي دموعي. لا لا، حلوة ترابيزة الشاي دي. طب ايه رأيك لو جبتها في بيت بابا عشان احط عليها بقى جاتوه وشاي وكده عشان الخطوبة؟ او ممكن اجيب مثلا 5 ترابيزات من دول، حاسة شكلهم هيبقى حلو. هو انت فعلا عايز تعملي كده؟ ايه، حاسس الميزانيه هتخرب صح؟ شاري ايه؟ انت بجد عايزين انا اتجوز؟ ما انا لسه عماله اقول لك نجيب ترابيزات عشان الشاي والقهوه وعشان الخطوبه. يعني انا ما اقصدش، بس حاسس التغيير المفاجئ ده مقلق بصراحه. ما انت كمان بتقولي كلام مش منطقي، يعني ان انا عايز اتجوز مثلا عشان اغيظ ابني؟ معرفش، يمكن عايز تنتقم من وائل. يا سلام، لو كنت عايز انتقم من وائل كنت انتقمت منه واحنا متجوزين لما كان بيخوني. صدقني انك عمرك ما حكيت لي وخانك ازاي. انت عمرك ما سالتني، وانا عمري ما اهتميت ان انا احكي لك بصراحه. خانك مع مراته اللي متجوزها دلوقتي؟ يا ريت. كان بيخوني مع طوب الارض، يعني بنات احلى مني اوحش مني اطول مني اقصر مني. بص الموضوع خلاص انا نسيته اساسا، ما بقتش متأثره.